طيب اول حاجه لما هنيجي نضغط على البرنامج. طبعا احنا فتحنا البرنامج غلط، احنا نفتح ده، احنا عايزين ده، مش ده خالص. شكرا جزيلا. بتاعه البرنامج عندي هيسألك انت عايز مثلا الانترفيس بتاعتك تبقى سيمبل ولا اركتكتشرال، وال اليونت هتبقى موجودة تحت في، انت عايزه بالانش ولا مترز ولا مليمترز ولا سنتيمترز، حاجات كده يعني. فانا مش فارقة كتير، فممكن نعمل مثلا السيمبل ده. تمام. هيفتح لي عندي الانترفيس بتاعتي. ده سكتش اب 2021. طيب. في طبعا احنا بنشتغل على فيرجن اعلى. ليه بقى؟ ده مختلف، سكتش اب مختلف عن ماكس. الماكس ممكن 2018 زي 2019 زي 2023. الحاجات اللي بتبقى فيها ابجريد مثلا او بتحصل فيها، ما بتبقاش في الايكونز. يعني ما بتبقاش مثلا انه في ايكون مثلا درو ظهرت جديده وما كانتش موجوده في الفيرجن اللي قبله. لا، ممكن الاختلاف بيكون في شكل الانترفيس، الايكونز، حجم البروجرام بيزيد، ده في الماكس. انما سكتش اب لا، بيبقى فيه تولز مختلفه. يعني الجزء ده، بص هنا في الجزء ده، تمام، دايما هتلاقيه لا ظهر فيه ايكونز كتيرة. يعني مثلا في الجزء ده تقريبا، يعني في اللي هو الفليب ده اللي هو زي الميرور في الماكس. ف السكتش اب مختلف عن الماكس. كل فيرجن، فيرجن 2000، فيرجن مثلا 2021 مختلف عن 2023. تمام. احنا شغالين حاليا على 2023، بس انا ليه هفتح لك التو فيرجنز عشان تبقى فيه شايف الاختلافات. تمام. من الحاجات اللي انت تبقى لازم تنزل السوفت وير، بس يعني حاول انك انت تبقى منزل الحاجة بتاعت السنة. انا ما بحتاجش الحاجات الجديدة اللي بتنزل مثلا في 2000 في 2024 او 2025. لاني انا في بارز تانية او في بلجنز تانية انا اكشلي معتمدة عليها. زي ايه؟ هنبتدي نروح برضو كده نفتح ال 2023 عشان نبقى عارفين الفرق اللي احنا بنتكلم فيه. انا بعتمد اكتر في الادفانسد اكتر على البلجنز اللي هتبقى في سكتش اب. من الحاجات اللي هتبقى انترست قوي بعد الليفل الورك شوب اللي هي احنا دلوقتي كبيجنر هنتعلم الاساسيات البيزكس العاديه خالص. ازاي اتعامل مع الانترفيس، ازاي ان انا اعمل شيب، ازاي اعمل ماتيريال، ازاي اعمل ريندر، كل الحاجات دي. بس ده ملهوش علاقة كمان بالشغل الادفانسد. البلجنز بقى بتاعة السكتش اب دي حاجات وهمية. يعني حاجات من الحاجات اللطيفة جدا. ثانية واحدة، هو في ايه؟ اوكي. آه شايفين بقى الحاجات الكتير؟ طبعا دي مش كل البلجنز اللي ظاهرة. يعني احنا لو ضغطنا هنا هنلاقي ان في بلجنز مثلا لسه ما ظهرتش. تمام. هنلاقي انا بقى شغلنا كله بقى كادفانسد على الحاجات دي. طبعا كل بار فيهم تمام ليه حاجات معينة، بس بيسهل عليك شغل كتير جدا. في شغل الاكستيريور بالذات. فلو انت شخص حاسس ان انت انترست قوي في الشغل الاكستيريور، تمام، فالسكتش اب ده هو تقريبا معمول عشان الحاجه دي. هيفيدك جدا جدا جدا. بس اول حاجه انك انت تتعلمها هو الماكس، لان في حاجات انا ما بستخدمش سكتش اب بس، انا بستخدم معاه الماكس وبروجرامز تانية. والسكتش اب بستخدم معاه مثلا بدل في راي بستخدم لوميون. كل ده هنعرفه في الجزء بقى اللي هو الليفل التاني من الورك شوب. تمام. ولو لاحظنا هنا هنلاقي ان في اختلاف في الجزء ده. تمام. هنلاقي او اللي هو الفليب ده. تمام. لو احنا فتحنا السوفت وير اوكي. تمام. هنا هو دوت الفليب. تمام.
هنيجي في السوفت وير اللي هو هنا، مش هنلاقي الايكون بتاعت فليب. دي بتبقى تولز زياده بتنزل بتسهل عليك حاجات كتير. تمام. طيب هل انا ما كانش ينفع ان انا اعمل مثلا فليب دي اللي هي زي ميرور في الماكس؟ تمام. طب انا في السوفت وير اللي قبل كده، الفيرجنز اللي قبل كده من سكتش، ما كنتش بعرف اعمل ميرور. لا كنت بعرف، بس الطريقه كانت بتبقى اصعب، ما كانش في حاجه صريحه، كنا بيبقى في تحيلات في حاجات تانية. تمام. وده برضه هنشرحه واحنا شغالين. تمام. طيب في حاجه كمان بقى من الحاجات اللطيفه جدا ان انت لازم تكون اخدت بالك منها لما فتحنا السوفت وير اللي هو 21 من السكتش اب. هنلاقي ان في هنا كاركتر، تمام، ثابت. طيب لو فتحنا الفيرجن اللي هو 23، خلينا نقفل البلجن ده، هلاقي هنا الشخصية او الكاركتر الموجودة في قلب السكتش اب هلاقيها مختلفة تماما. طيب هل ده ليه علاقة بحاجة ولا هو مجرد اشكال بيغيروها؟ لا طبعا ليه علاقة جدا، ودي من اكتر الحاجات اللي بحترمها في سكتش اب كسوفت وير عموما. في بيبقى مبرمجين بيطوروا البرنامج وشغالين ان هو بيطوروه كل سنة. تمام. فهو من الحاجات اللي بيبقى زي نوع من انواع الامتنان اللي بيعمله سكتش اب، ان هو بيحط زي محاكاة للكاركتر بتاع المطور اللي هم اخدوا التطوير او اعتمدوا التطوير بتاعه. فبيبقى مثلا الشخصية دي بتبقى مثلا لو احنا جينا هنا components، تمام، هنلاقي ان في اصلا معلومات عن الشخصيه نفسها. الكات دي طبعا احنا ده هو لو انا مثلا عندي الشخصيه بتاعتي اتمسحت، يعني انا لو مسحت الشخصيه دي، تمام، ممكن اوديها في اي مكان طبعا. لو انا جيت مسحتها، تمام، ممكن ان انا اجيبها تاني، تمام، واحطها عادي في نفس المكان اللي هي موجوده لو انت غصب عنك مسحتها يعني. بس هو بيجيب لك بنفس الكاركتر اللي هي في الحقيقه، يعني هي ممكن تكون المطوره دي اكيد عندها الكات بتاعتها. تمام. في الفيرجن اللي قبل كده ده اكيد الشيب بتاع او الكاركتر بتاعه المطوره بتاعه الفيرجن ده. فدي حاجه من الحاجات الكويسه جدا اللي بتخلينا كمان ان احنا نبقى ممتنين لاي حد كان ليه دور في انه يطور حاجة او يعدل حاجة او يكون في مجهود. فالمجهود ده هم مش بيتجاهلوه، لا هو انت عملت مجهود، فاكشلي المجهود بتاعك هيبقى متشاف من حاجات تانية، مش هيبقى دايما behind the scene. يعني المجهود بتاعك مش هيبقى زي behind the scene، لا انت المجهود بتاعك هيبقى متشاف. دي حاجة انا ما شفتهاش في اي سوفت ويرز تانية. فدي حاجة من الحاجات اللي ممتنة جدا ليها، ودي بتعلمنا ان يبقى في حد ليه دور في حاجة كويسة انا وصلت لها، منساش وابقى ممتن للشخص ده، واحاول بقدر الامكان ان انا اقدر مجهوده باي طريقة تكون مناسبة ليه واحافظ بيها على حقوقه. تمام. طيب ده بالنسبة للشخصية. احنا هنيجي نتعلم على ايه؟ خلينا نتعلم على السوفت وير بس. لا يعني انا مش هعرف اشيل كل البلجنز دي دلوقتي، فخلينا ايه، اوكي، تمام. خلينا في السوفت كده كده مش هنلاقي فيه اختلاف كتير، هي بس في الايكونز مع بعض. طيب اول حاجة لما فتحنا الانترفيس قلنا ان احنا بنختار في حاجه اسمها سيمبل واركيتكتشر ومكتوب اليونتس تحت. طيب انا افرض انت ضغطت على كذا، على اي فايل فيهم، وبعد كده انت عايز تشتغل بحاجه مختلفه عن اليونت اللي انت اخترتها. سهل جدا، هتطلع لي هنا ويندو، وبعد كده من موديل انفو، ويندو بعد كده موديل انفو، هيطلع لي هنا عندي اليونتس. تمام. احنا الفايل بتاعنا ده اللي احنا مختارينه، ممكن نخليه بالديسيمال مثلا. تمام. وفي بالانجينيري، لا مش بالفيت بقى، احنا عايزين كله بالميترز. اوكي، خليه ده كده. بتختار المساحة لان السكتش اب هنا
كمان هو مش بيقول لك كمان الماكس مش بيجيب لك، ما فيش حاجة انك انت ممكن تعرف مساحة او ارتفاع غير بطريقة معقدة شوية. لا هنا بيجيب لك المساحة للفيس، وبيجي لك الاريا، بيجي لك كمان الفوليوم بتاع الشيب، بيجي لك المساحة والحجم بتاع الحاجة اللي انت استخدمتها. خلاص احنا كده خلاص فعلنا الحاجة اللي احنا عايزينها، وعملنا اليونت بتاعتنا بالمترز. تمام، ده لو انت نسيت ان انت تختار في الاول اليونت بتاعتك. تمام كده. طيب الموضوع هنا بسيط جدا. عايزين احنا هنا كنا في ده الاوربت ده هنا بيكون ازاي؟ من الت ومن السكرول بتاع الماوس. اوكي خلينا تمام. فانا لو مش عايز ابتدي اعمل اوربت او ان انا احرك كده من الالت والسكرول، اعمل ايه؟ هضغط او ومن الكليك بتاع الماوس وانا ضاغط اتحرك يمين من غير ما انا ابقى اكون ضاغط على الكيبورد. فانت ليك حاجتين، من الت والسكرول بتاع الماوس تمام، يا بتضغط او تمام وتبدأ تتحرك بالكليك الليفت كليك. تمام. طيب انا لو عايز اعمل بان، انا مش عايز اتحرك حوالين الموديل. تمام، لا انا عايز اعمل بان، يعني اعمل كده، اتحرك كده يمين وشمال، الفيو بورت نفسه احركه يمين وشمال. هعمل ايه؟ من شيفت، اضغط شيفت وكليك بتاع الماوس وابتدي اتحرك. طيب انا عايز ان انا من الماوس سوري، من الكيبورد اتحرك، هضغط اتش ومن الكليك بتاع الماوس اتحرك يمين وشمال، ومن غير ما انا اضغط على شيفت خالص. تمام. الاختصارات هجمعها لكم كلها مره واحده، بحيث ان انتوا تكتبوها في نوت. هيبقى الموضوع سهل جدا، يعني تقريبا بنسبه 95% السكتش اب بيعتمد على اختصارات في الكيبورد. وسهله جدا، مش شيفت وحاجه والت وحاجه، لا هي حرف من الحروف، وبتبتدي من حاجه مثلا من A to Z. هتلاقي نفسك عارف كل الاوردرز اللي في البروجرام نفسه. تمام. طيب اول حاجه عندي طبعا، بص البارز اللي فوق دول موجودين في كل بروجرامز. يعني ده الفايل ده اللي بيبقى فيه النيو، لو انا عايزه اعمل فايل تاني اسيبه او لا. الفايل ده فيعني ايه، اعتقد ان احنا عدينا المرحله دي. اوبن لو انا عايزه افتح فايل اصلا وعايزه اشتغل عليه. السيف از سيف از تمبلت. مثلا انا عايز ان انا عملت شيب معين وعايز استخدمه كتمبلت مثلا، اعمل له امبورت في فايلز تانية، فدي ممكن نعملها. فاعتقد هي مفيش اي حاجة مختلفة عن البروجرامز التانية. تمام. فاللي احنا ممكن نتكلم فيه هو التول بار ده. اول حاجة ده اللي هو الماوس اللي انا بتحرك بيه عادي. تمام. خلينا ده الارث. ده لو انا عايزة امسح ده البينت. خلينا دي حاجات في مرحلة تانية. خلينا اول حاجة نبتدي بيها هو الدرو، اللي هي علامة البن دي. تمام. هيديني شكل القلم كده. اول لما انا اختار، لو انا عايزه اطلع من اوردر بضغط مسطره باك سبيس، هيطلع لي من الاوردر. بعد كده هروح للبن ده اللي هو الدرو. طيب عايزين نتحرك في الفيو بورد، هعمل ايه؟ شيفت وسكرول. طيب انا عايزه ابتدي ارسم دلوقتي، هعمل ايه؟ خلينا نطلع نعمل كده. طيب انا عايزه ابتدي اعمل لاين. الدرو ده لو انا عايزه اعمل بقى ابتدي ارسم حاجه بس بلاين. تمام. هنعمل ايه؟ هلاقي عندي هنا ان انا عندي 3 اكسس اللي هما بيبقوا موجودين في اي بروجرام 3D. اللي فوق ده اللي هو الزد، والاخضر ده اللي هو الجرين ده الواي، والريد ده اللي هو الاكس. تمام. طيب انا عايزه ارسم حاجه دلوقتي في اتجاه محور او في الاكس بتاع الواي. هعمل ايه؟ هقوم ضغط كليك واسحب. اول ما يكون لونه اخضر او جرين
هلاقي يبقى انا كده برسم في الاتجاه بتاع الواي. طب انا لا، انا عايزه ارسم دلوقتي، انا لسه ماسك الكليك بتاع الماوس، تمام. عايزه اخليه ارسم فيه الاكس. هروح الف كده واروح قريب من الاكس، اول لما يبقى لونه ريد يبقى هو كده في اتجاه الاكس. طيب انا عايزه في الزد، ابتدي وانا ماسك الكليك، اول ما يبقى لونه ازرق يبقى انا كده برسم في الزد، تمام. طيب انا عايزه ارسم في الزد، ثانيه واحده بقى كده علشان احنا في حاجه عايزين نعدلها. موديل انفو، احنا ما ثبتنيش الميترز، اوكي. اوكي كده ماشي، كده ظبط. انا دلوقتي عايزه ارسم في اتجاه الاكس، انا دلوقتي ماسك اهو، انا خلاص انا في اتجاه الاكس، تمام. ولسه ماسك بالكليك بتاعه الماوس. عايزه ارسم طول لاين مثلا 3 متر. هقوم ضاغط 3، هنلاقي تحت كده في حاجه اسمها لينس، تمام. اللي هي ايه؟ اللي هي دي تحت اهي، اللينس مكتوب 2 متر. ركزوا بقى تاني وانا برسم اللاين التاني. انا عايزه ارسم حاجه مثلا في اتجاه الاكس، تمام. عايزه ارسمه 5 متر. هتلاقي اللينس اتغير ومكتوب فيه رقم 5. قوم ضغط انتر، رسم لي 5 متر. بعد كده انا عايزه ارسم مثلا في اتجاه الزد. هطلع كده، انا ضاغط، بس انا ضغطت عملت كليك وسايب دلوقتي الكليك بتاعي، تمام. لحد ما انا احدد انا مثلا عايزه 6، تمام. هقوم ضغط انتر، هيرسم لي ال6 بتاعتي، اوكي. طيب هو دلوقتي انا هو الماوس مجرد ما بتضغط كليك واحده انت فعلت الامر، فهو دلوقتي انت هيروح في الاتجاه اللي انت عايزه. دلوقتي مثلا عايز ارسم في اتجاه الواي، انا سايب دلوقتي بسحب كده، بحرك الماوس نفسه بس مش ضاغط كليك، تمام. انا بس فعلت الامر باول كليك، تمام. بعد كده انا عايزه امشي في اتجاه بحرك. مثلا عايزه اهو، هتلاقي لو انا عايز في الاكس، عايزه ارسم اكمل في اتجاه الزد، عايزه اكمل في اتجاه الواي. على حسب اللون اللي هيظهر لي هتبقى عارف هو انت بترسم في اي اكس، تمام. طيب في الجرين ده انا عايز ارسم 7 متر. هتلاقيه رسم 7 متر ومكمل معاك الامر غير لما انت تضغط انتر، تمام. لحد ما انت تضغط عايز تطلع من الامر خالص، لحد ما انت تضغط باك سبيس كده، هو خرج لك من الامر، تمام. طيب انا عايز ارسم الامر تاني اكمل، هقوم رايح اضغط كليك واسحب. يعني اضغط كليك واسيب واسيب الكليك عادي، واحرك بقى بالماوس في الاتجاه اللي انا عايزه.